علي حيدر، هذا المكان اللي قلت لك عليه، وهاي الدراجة جايبها جديده. اليوم راح اراويك الفصلات شني والتفلير. عندك والله خل. ما راح اخذ الشارع كله تفلير. يلا. يلا انزل. اوف يا ربي، يمتى طيب واشيل البلاتين وارجع العب طوبة وارجع اركض توبه اذا اركب دراجة بعد. هذا بالدراجه يا ولد. ها حبيبي، شفتك تشر الصاحب وصح احنا نندعي فماكو شيء. والله شفتكم استوكم انتم تفرحون جدد، وجيت انصحكم هاي شوف رجل بلاتين واهلي نصحوني وعائلتي كذا، وما فادني شيء، لا اقدر اركض لا امشي، حصل علي الطلعة وكلش متاذي. اتمنى تاخذون نصيحتي. والله يا حسين، خذ نصيحة من واحد مجرب احسن، بس اذا صار بيك شيء. خويا انت مشكور وما ابي غير العافية. والله صح. وانا الدراجة قلبك. تو جايبها. مشكور. والله راح اخليها نطلع بيها نروح للملعب ونرجع للبيت، واذا هاي كلش نبيعها. إي والله. لان حيدر يعني لا تلعب طوب ولا.